حقيقي. وأكيد بالفقرة الأخيرة مقابلة مميزة اليوم، ومنتعرف على مسيرة نجاح أو قصة نجاح حلوة كتير اليوم نتعلم منها، لأنه العمر صغير والنجاح كبير كتير. رغم عمره صغير إرادته ومثابرته حققوا له نجاح كبير يشهد له. وصف بأصغر صاحب شركة بلبنان وكمان كينج أوف سوشيال ميديا، ومن عمر 12 سنة كانت الانطلاقة مع أكبر شركات العالم جوجل. واليوم هو أول شخص بلبنان بيصلح مكانات الواي فاي الوايرلس. رغم صعوبة الموضوع طبعا وتعقيده، وبيشتغل كمان بمجال التسويق الشبكي والماركتينج، المواقع الإلكترونية، البرمجة، وخبير بشبكات التواصل الاجتماعي، وعمره 17 سنة 18 إلا شهر. اليوم رح نتعرف عليه أكتر وعن مسيرة نجاحه وأسراره، ورح نحكي عن مواضيع مختلفة مع الشاب الموهوب إبراهيم يونس. صباح الخير. صباح الخير لك ولكل المستمعين. كيفك اليوم؟ تمام، ماشي الحال؟ على فكرة إبراهيم مش بس خبير سوشيال ميديا إبراهيم شخص كتير مهضوم وعفوي جدا وقريب للقلب صدقا وخبير أسئلة. بدي أسألك، أنت اليوم تشتغل بالسوشيال ميديا وببرمجة، وايضا بتشتغل بمكانات الواي فاي وكل هالامور هيدي، وبهيدا العمر، وبلشت عن 12 سنه. لما كان عمرك 12 سنه اكيد في صعوبات معينه واجهتها، لانه عم تفوت انت بمجال تكنولوجيا وانترنت. شو اكتر الامور اللي بتتذكرها انت واجهتها هيك واستصعبتها اول ما بلشت؟ ابرز الصعوبات هي العمر، اني كنت تحت 18، ما كان بقدر كل انه انت بتقول باحدى المقابلات انه كعمر ما قدرت تفتح حسابات باسمك، تمام؟ كل شيء بدي يطلب انه يكون فوق 18. كل شيء كنت اعمله على اسم بيي. هيدي من ابرز الصعوبات. وكان عندي صعوبة تانية، انه الناس تقولوا لي انه صغير بالعمر، انت كيف تقعدوك حدا مثلا؟ في اشخاص يمكن قالوا انه لا ما بنقدر مثلا نشتغل معك لانك صغير بالعمر. وكيف بدك تاخد ثقة الناس، وكيف بدك تفتح محل، وبكره بيسرقوك، وبكره بينصبوا عليك. كلها كانت سلبية، بس كلها واجهتها طبيعي. بس اهلي كانوا معي. والحمد لله قطعت كل شيء وابدعت. كنت تفتح اللابتوب، كيف كنت هيك تفتح اللابتوب تحركش تتعلم اشياء؟ هيدي موهبة من الصغر. يعني كنت 12 سنة اول ويب سايت عملته كان عمري 12 سنة. وما كان معي تليفون، بس على اللابتوب، في على اللابتوب، نام على اللابتوب، كل شيء بالشغل بس على اللابتوب. نعم. طيب بعمر 12 سنة بلشت بجوجل، كيف قدرت تبلش بجوجل؟ بعد البحث لقيت انه جوجل اهم شيء انه لتقدر تشتغل معه وتطلع منه مصاري. صرت بحثت كيف بدي فوت فيها. لازم تكون فوق 18. ففتت على اسم بيي، لبعتولي ورقة على البيت، لرجعت رفضت. ضليت شي 6 أشهر يماطلوا فيي، بس بالاخير وصلت لها. وبعد النجاحات قدرت اعمل امتحانات معهم، وطلعت منهم شهايد. صار معي شهايد من قبل شركة جوجل، قدرت اطلع منهم مصاري، ووسعت كتير معهم. ضليت حوالي السنتين اشتغل معهم. قدرت بهيدا العمر تستوعب مجال السوشيال ميديا، البرمجة، يعني هيدي مجالات نوعا ما صعبة. في بده يكون حدا يمكن اكبر شوي بالعمر ومتعلم برمجه وكمبيوتر ساينس. قدرت تستوعبها بهذا العمر؟ قدرت استوعبها، وصرت اسال اجانب يساعدوني. كان في تواصل مع عالم من برا؟ يعني هون بلبنان انسى، ما في تطور كتير. كله الهند اكتر شيء كانوا يساعدوني ناس. كنت تقدر تتواصل معهم باللغه الاجنبيه وتفهم عليهم كل شيء. وجوجل ترانسليت كان يساعدنا. جوجل ترانسليت. اوكي. تعلمت البرمجه والسوشيال ميديا، كيف كان الدعم من المحيطين فيك؟ كان الدعم أكتر شيء من خيي، دعم معنوي ومادي، وبيي. هن هدول الشخصين اللي وقفوا معي من كل مسيرتي. نعم. هشام فويس نوت من محمد يونس شقيق إبراهيم، رح نسمعه بعد شوي لحتى يحكينا أكتر عن دعمه لإبراهيم. رح أسألك إذا بدي أسألك عن الشركة اللي أنت عاملها أونلاين. أنت بتقلي إنه في شركة أونلاين قلبي فولو. قلبي، تمام. قلبي اختصار لبنان فولو. اوكي، lebanonfollow.com. هيدي الشركه انت بتقول انه هي شركه طبيعيه مثل اي شركه، بس ما لها مركز معين اونلاين، بس هي موجوده ولها محامي وبتشتغل فيها وبتقدم خدمات. خبرني عنك، كيف بلشت فيها، كيف انشأت هيدي الشركه، وشو بتقدم خدمات؟ الويب سايت قلبي فولو، هيدا الاسم من 3 سنين انا عملته. بلشت اول شيء بالماركتينج، فيسبوك وانستا. جات فتت بالانستغرام ماركتينج، حلول مشاكل السوشيال ميديا. وصلت لهلا لدرجة كل خدمات السوشيال ميديا عندي، يعني ما خليت شيء يصعب علي. استرجاع حسابات،
ما خلت ابدا شيء يصعب علي، وهدفي يصير التوب 1 بلبنان. توب 1. هيدي الشركة هيك في شيء مشاكل واجهتها بهيدي الشركة، ولا كانت من لما تأسست ماشي بشكل طبيعي؟ الحمد لله الله موفقني فيها. ماشي الحال. شو الخدمات اللي بتقدموها؟ تسويق، استرجاع حسابات، براندينج. شو بعد بدك؟ شو بدك بالسوشيال ميديا موجود؟ رح نسمع على فويس نوت من محمد خيك، محمد يونس، رح يخبرنا أكتر عن موهبتك، ورح نشوف شو رح يخبرنا كمان. صباح الخير، تحياتنا لكم جميعا ولكل مستمعي صوت الفرح. بالنسبة للإنجاز اللي وصلنا له اليوم كان نتيجة مجهود شخصي لإبراهيم بالمرحلة الأولى بتطوير نفسه من البداية، من حصوله على شهادات من شركة جوجل وفيسبوك، ومن بعد المرحلة الانتقالية بعالم السوشيال ميديا كانت بالوصول إلى ميزات عديدة، منها استرجاع الحسابات المهكرة وتوثيقها، بالإضافة إلى المساعدات والنصائح اللي بيقدمها إبراهيم على حسابه الشخصي على الانستغرام، اللي منها كيفية حماية الحساب من أي اختراق بطريقة صحيحة وغيرها من الخدمات. وإن كان على صعيد التسويق الإلكتروني، فينا نساعد اليوم أي شركة أو أي شخص بالتسويق لأي منتج باستهداف الزباين وبدقة مطلقة. وطبعا كانت المواكبة لإبراهيم مننا كأهل ومني أنا شخصيا كأخ بدعم معنوي ومادي على طول الفترة، مقابل أننا نحن للأسف ما لقينا أي جهة سياسية أو اجتماعية أو ثقافية أو غيرها ضوت أو بالأحرى استفادت من هذا النجاح. فحبينا اليوم من خلال منبركم الكريم أن نضوي على هذه الظاهرة الفريدة من نوعها، إن كانت على صعيد الفئة العمرية والكفاءة. وبدنا نوصل رسالة لكل شاب لبناني طموح، بالرغم من كل الظروف الاقتصادية والاجتماعية والسياسية الصعبة اللي عم يمرق فيها بلدنا، ما يوقف الشاب عند أول مطب بحياته أو عائق. وعنا طموح إن شاء الله. نحن ما رح نوقف هون، وهذا الطموح ما رح يخلص، بالعكس نحن اليوم بلشنا، ونحن طموحنا بإذن الله نكون أقوى شركة سوشيال ميديا وماركتينج على صعيد لبنان، وليش لا بالمرحلة الثانية على صعيد العالم العربي. ويعطيكم العافية. إذن هيدا تسجيل صوتي لمحمد خيو لإبراهيم، بيحكي فيه عن دعمه لإبراهيم، كمان عن هيدي الشركة اللي هي lbfollows.com، وإن شاء الله توصل للعالمية إن شاء الله يا رب. حنوصل. بتصلح مكانات واي فاي، وهيدا الشيء كتير صعب، كلنا بنعرف إنه بس تنتزع المكنة كبها. أوكي. كيف هيك بلشت تتعلم؟ كنت وزع انترنت وكان مكانات تخرب عندي كتير، ابرم مين بيصلح ما لاقي حدا. قلت ليه ما بتعلمها؟ بلبنان ما كان في حدا، صرت اتواصل مع ناس من برا وعلموك اياها، ادفعنا على المعلومة. في اشياء علموني هي، وفي اشياء اني اكتشفتها. ومع الوقت صرت الوحيد بلبنان صاروا يزبطوا التصليحات. صاروا يزبطوا. وفي عالم بتصلح هلا ولا بيكبوا اكثر؟ هلا كله كب، يعني عم بيجي من كل لبنان مكانات. طيب كيف الشخص ممكن يحمي مكنه الواي فاي انها ما تنتزع، خاصه هلا بهذا الطقس؟ اكثر شيء بيخربوا من البرق والرعد. يعني بس يكون في برق يشيل عن الكهرباء. بالعاده بيقولوا بس تعلق طفيها ودورها هيدي شو وضع؟ هاي بيكذبوا عليهم. بتحترق المكنه. لا، الحرق بيكون يا لاعب كهرباء بالبيت يا برق ورعد. طيب يعني بدي بلش هلا بنصايح. نحن اليوم قلنا بدنا نعطي نصائح قبل ما ننتقل لمجالك بالسوشيال ميديا واسترجاع حسابات. في عنا كتير مشاهير مثل الممثلة نادين الراسي، ريتا حرب، كمان ميرفا القاضي، استرجعت لهم حساباتهم اللي يتعرضوا من خلال الهاكر. صح. إذا بدي أسألك مين هن الهاكرز؟ شو يعني كيف يخترقوا الحسابات؟ في ثغرات أمنية كتير. عدد لك مثلا 2 منهم. وحدة يبعتوا لك لينك بسموه بيشنج لينك. بيكون لينك غريب، بس انت بس تفتحه بيفتح لك صفحة الانستغرام مثل انك فايت على الانستغرام. بيطلب منك تحط يوزر نيم وباسورد، هن بيحطوه وبينبخعوا، بيوصلوا انه هن اليوزر نيم والباسورد بيخترقوا. هاي مثل كذبة على هيدا اول طريقة. في عنا طريقة تانية. كيف بدي اوصف لك؟ اول وحدة لينك نفتحه نتعرض للهاك. في طريقة تانية. انا مثلا بدي اعمل حساب، بحط ايميل ماني مستخدمه قبل، يعني مش عامل له كريات اصلا. مثلا ابراهيم يونس @hotmail.com، انا ماني عامل له كريات، حطيته من راسي. بيجي هيدا الهاكر بيعرف هيدا الايميل،
اما بيعمل هو كريات، بيرجع بيعمل هو ريست باسورد وبيخترق الحسابات. وهو بيخترق. طب الشخص لما يتعرض لخرق كيف ممكن يعرف انه انا حسابي راح؟ هي اول خطوه لازم يكون واصل ايميل، والايميل يكون على تليفونه. يعني مجرد ما هو الهاكر عمل ريست باسورد بيوصل انه عمل ريست باسورد. اول ما ينفتح بيوصل انه انفتح. اذا بلحظتها لحق هون كيف لازم يتصرف؟ يعني مثلا بيوصلوا ايميل انه الباسورد تغير. اذا مش انت غيرتها اكبس ريفرت تشينج، مجرد ما كبسها بيرجع كل شيء مثل ما كان. ينطر بعد ساعه ساعتين ما لحق راحت عليه. بيحكي ابراهيم. ياك ابراهيم بيشتغل. قد ايه وصلك حالات عالم من الوسط الاعلامي، من الوسط الفني عم يتعرضوا لخرق حسابات؟ هن اكثر شيء الاعلاميه والحسابات الكبار اللي عم يتعرضوا. عدد كبير مرجع حسابات وناس عاديه كمان. تواصلوا معك مباشره؟ يعني هلا مثل نادين الراسي مباشره كله مباشره. وشو الخرق اللي تعرضت له نادين؟ عبر اللينك ببرنامجها عبر تحت اللينك السيطرة. هي عبر اللينك. تخرق لبس انستغرام وتويتر. كمان استغلوا شيء السايتات ولا ما لحقوا ينزلوا شيء؟ بلا شالوا لها كل الصور ونزلوا لها صور علم تركيا وهالاشياء. وقدرت انت تسترجع الحسابات. كمان عندنا الممثله ريتا حرب وميرفا القاضي، هودي اكبر ناس رجعتوا لنا حساباتهم. اكثر شيء مشاهير. نعم. طيب الفيسبوك كلنا بنعرف انه حساباتنا على فيسبوك وعلى انستغرام بالعاده متعرض لخرق، وخاصه انه فيسبوك صار فيه اصلا فضيحه بالفتره الاخيره، فضيحه الحسابات والقصص. فكيف انا بحمي حسابي على انستغرام او على فيسبوك؟ هلا شركه انستغرام وفيسبوك هن شركه واحده، نفس صاحبها نفس الواحد، مارك زوكربيرج. نعم. اهم الخطوات لتحميهم، اول شغله عندك الباسورد. يكون عندك الباسورد قوي، يكون مثلا ما يتضمن اسمك الاول او الثاني، يتضمن رموز مثل آت ودولار. وفيك تنهيه بسبيس. مجرد ما تنهيه بسبيس برنامج اللي عم يخترقه ما حيبين لك انه انت نهيته بسبيس. انت تنهيه بثلاثة 4 سبيس. الهاكر وين بده يوصل له للباسورد؟ صعب يوصل. طيب بنقول انه وصل له الهاكر، فيك تشغل شيء اسمه 2 فاكتور اوثنتيكيشن، بسموها زياده الامان. يعني لو عرف الباسورد ما بيفتح عنده الحساب الا ليوصل لك كود على الاس ام اس. الكود هو 6 ارقام بتحطه ليفتح. يعني انا بكون حطيت السبيس وكمان بكون وصلني الكود بنفسه. يعني لو عارفه بياخذوا على خطوه ثانيه. هلا هيدي النصيحه للباسورد بكل الحسابات، يعني كل انستغرام خلص جيميل كل شيء فيسبوك. الجيميل ما فيك تنهي بالسبيس، فبتحط انت رموز وبتحط حاول طوله شوي. مثلا كنت عم تحكينا قبل الهوا عن اهميه الجيميل خاصه بالنسبه لسرقه التليفون. كيف اهميه الجيميل؟ فيك مثلا تستفيد من الجيميل اذا انسرق تليفونك وكان عليه انترنت، فيك تحدد اللوكيشن لهم. فيك اذا مثلا كانت بنت وعليها صور ومش حاطه باسورد تعمل له فورمات دغري بالكبسه، بتعمل له فورمات. فيك تقفله، تحط انه ما عادش يفتح، انت بتحط كود له اونلاين. هذا كله بتجرب توعي العالم ابراهيم على المواضيع. يعني في عالم تعمل جيميل ما بتوصلها بالتليفون، ما بتوصل حساباتها. انا منزل اكثر من فيديو على الانستغرام. تمام. طب واذا شخص تعرض لسرقه التليفون شو اول تصرفات لازم يعملها لحتى يحمي؟ مجرد ما انسرق التليفون، اذا كان واصل بالجيميل او فيك اذا كان ايفون كمان في على الاي كلاود. هي النقطه لازم يكون عليه انترنت. اذا ما كان عليه انترنت بتصير لقصص الاختراق قصص الغير شرعيه. بس انه مجرد ما كان عليه انترنت بيكون بعد التحكم تحت ايدك، وبتتحكم انت بالموضوع، بتتحكم بكل شيء. كمان حكيت عن الفيك فولورز. هيدي يعني كانت مشكله اصلا من فتره. قصه انه في كتير مشاهير، في كتير عالم بالاعلام عم بيشتروا فولورز. كيف بنعرف الفيك فولورز وشو بيأثروا علينا؟ الفيك فولوور هني كميه حسابات اجانب بنحطوا واحد بيضحك على حاله فيهم. صار يعني كلنا بس رقم وهمي. وشو سؤالك؟ كيف انا بالفيك فولورز بعرف انه هيدا الشخص عنده فيك فولورز؟ هلا نحن انه بنشتغل بالفيك فولور عم نعمل طرق انه ما حدا يعرف انه هن فيك. كرمال نبيع كود انا بشتغل فيهم. قلت لك كل شيء اسعارهم غاليه الفيك فولورز. يعني اسعار في عالم تجي بتقول لك ابراهيم بدي ادفع مبلغ غالي، بدي ادفع $1000 و1500 بيدفعوا هيدا كرمال يزيدوا ارقام برستيج. طيب بس في عالم بيبينوا انه الاشخاص لما بيكون عندهم فيك فولورز بيكون عدد اللايك والكومنت كتير قليل. لا، ما عنا لايكات وعنا واللايكات عنا هن مقسمه اوتو لايك. يعني اول 5 دقايق 100 لايك، بعد ربع ساعه 200 لايك، يصير ينزلوا شوي مدفوعين. مدفوع حقهم، كله مدفوع، ما في شيء. انا بدفع حقهم وهن بدي يدفعوا. طيب هلا هيدي السر المهني. بس انه هيك بعنوان عريض، قد ايه في مشاهير اشتروا منك فيك؟ كتير، وبقولوا لي بليز ما تقول لحدا. اوكي، يعني فاضحينهم. طيب اسألنا هشام. ايه دارك ويب، الانترنت الاسود.
الدارك ويب خبرنا عنه اكثر. صحيح. الدارك ويب هو تجمع الهاكرز البلاك هات. بلاك هات يعني بيكونوا اللي بيسرقوا كريدت كارد، بيسرقوا بنوكي، يعني منهم مناح. بتفوت على الدارك ويب، بدك تشتري من حدا خدمه بيخترقك قبل ما تشتري. واذا بدك تشتري كل الخدمات بيقول لك ادفع لي $400 بيخترق لك اي فيسبوك، ادفع لي هالقد بيخترق لك اي انستا، ممكن تدفع له يعمل لك بلوك وما بيشتغل. ويمكن يكون صادق، بس قبل ما يعمل لك الخدمه بيخترقك قبل لا يعرفك مين انت وكيف. هذا مع فكرة عالم الدارك ويب عالم جدا غريب وصعب خطير. فتت على الدارك ويب، تعرضت لشيء بالدارك ويب ولا بس تعرفت عليه وخلص؟ لا انا مش شغلتي هاكينج ابدا. طيب اشتغلت شيء بيتكوين؟ لا. في كتير عالم فاتوا. طيب تحياتنا لعمار شياح، بونجور أشرف، صباح النور، زينب يونس الحسن، براود اوف يو براذر، كينج اوف سوشيال ميديا. تحياتنا لكل اللي عم بيتابعونا. طيب بعد عندي بس هيك أسئلة صغيرة، شو الخطوات المقبلة هلا اللي انت بدك تبلش فيها بشغلك ان خاصة على صعيد السوشيال ميديا؟ انت هلا عم تقوي حالك على السوشيال ميديا. هلا كل اللي عملته انا بعتبره ماشي، هيدي بس بداية، القادم اعظم. القادم اعظم. شو ناوي حاطط هيك براسك اهداف؟ هلا خي جاي بعد فتره صغيره ما نفتح شركه ونسجلها ناويين تصير شركه تبطل اونلاين، شركه على الارض. وبدنا نكسح العالم العربي كله. ناويين؟ لا ليك في عندك شي سؤال كنت عم تقول بدك تسال شي. طيب في كتير شباب هلا ابراهيم، يعني انت تعلمت بعمر 12 سنه وفتت لحالك واكتشفت عالم السوشيال ميديا، علما انه هيدا شيء خطير بالنسبه لاشخاص قاصر وتحت السن. واليوم كنا عم نحكي الصبح عن فيديوهات على يوتيوب بتحكي عن الانتحار للاطفال. فانت بعمر 12 سنه كنت عم تتعلم هيدي الامور، ولكن الشيء الايجابي انك قدرت تكون شخصيه. هلا اليوم في كتير شباب بيقولوا انا ماني قادر اعمل شيء وانا الحياه مسكره بوجهي وما بعرف. شو بتعطيهم نصيحه من خبرتك؟ اول شيء ما ييأس، كل بدايه صعبه باي مجال، بس بدك تبلش صعب. وما يفكر انه بده يبلش دغري بده يطلع مصاري، يفكر بالنجاح قبل ما يفكر قد بده يطلع مصاري. يفكر انه ينجح بهالشغله، بيرجع بده يفكر قد بده يطلع منها. ومثلا اذا كان عم يتعلم بس يخلص علمه بلا ما يروح يضيع وقت، في يستفيد، يفتح الانترنت يتعلم شيء يفيده، وفي يرجع يشتغل. يعني مش يقول بدي خلص علمي تخلص اخذ شهاده بلش اشتغل. فيك بس تكون مخلص الشهاده، يكون معك خبره، كنت شغال على الارض. حلو، تتعلم قبل بتكون قادر تفوت بقوه. العلم لحاله ما بفيد، بدك خبره على الارض. طيب تنصح الاهل انت، لانه من خبرتك انت بلشت بالانترنت تحت 18 سنه، هلا شو بتنصح الاهل للي اولادهم بضلهم قاعدين على الانترنت وما بيراقبوهم؟ فيك تستفيد منه، يعني فيهم هيدا تستفيدوا منه. وفي برامج تتبع ابني شو عم يعمل، ابني شو عم بفوت. يعني اذا كانوا على نفس الانترنت بينزل له بيو البرنامج وبيتابع، لانه في اولاد بفوتوا على اشياء منيحه وهيك، فبيو بصير في يقدر يعرف كل شيء عنه. على كل ابراهيم نتمنى لك كل التوفيق حبيبي. وشكرا اليوم لحضورك على اذاعه صوت الفرح. تحياتنا لكل المستمعين عبر الاذاعه والموقع، وعلى انستغرام ابراهيم يونس بونجور، وكمان كل متابعين عبر الفيسبوك لايف. يعني هيدا ابراهيم يونس شخصيته بكل مرح وبكل عفويته، ولكن عن جد شخص ناجح بهيدا العمر، وشغله اللي عم نشتغله جدا شغل مهم. فكل التوفيق لك مني ومن الزميل هشام، من إلكن إلى اللقاء غدا.